السلام عليكم المتتبعين ديال العزاز، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن حال ان شاء الله. اليوم فيديو جديد او vlog جديد. اليوم غنشارك معكم الروتين ديالي اليومي. انا فقت في الصباح، فطرت، جمعت الميعنات، دزت العجينه، عجنت، كنحيت منها خبزه وباقي درت بطبوط. بنيات كيعجبهم البطبوط. دزت شرملت الحوت ونقيت الخضرة اللي غادي نقاد بيه الحوت. درت الروز يتسلق. ايوا كنت دايرة الروز باش نعمر به شي فلفلات مع الحوت. دايرة الحوت ب la sauce وغندير معاه فلفلات معمرين بالروز، déjà شاركتهم معكم. ايوا صافي، هنا كندوز للروز، كنشرملو، كندير فيه معلقه ديال داك la sauce اللي déjà صوبتو، الثومه، شوية التحميره، شوية الكمون، شوية الخرقوم، شوية العطريه ديال الحوت، صافي، والربيع والثوم، شوية الحامض، عصير الحامض. صافي، كنخلط داك الخير وكنعمر به الفلفلات. هاد الروز هذا اللي قديت هو باش كان، وشوية الملحة ما ننساش حتى هي. ايوا صافي، كندوز كنعمر به الفلفلات الحلوين. هانتوما كتشوفوا هني ما عنديش فلفلات دايرين، هانتوما هاي الفلفلات اللي عندي ديبانيت بهم. وصافي، بما خمر ليا البطبوط دزت طيبت البطبوط. انا كندير كلشي دقه واحده، كنفيق في الصباح، ما كنبغيش ندير شي حاجة في الصباح وشي حاجة في العشيه. شي حاجة بديت فيها خصني نديرها في الصباح كامل. بحال دابا بطبوط، حيدت البطبوط ديال الكاسكروت وحيدت الخبز ديال الغدا، وهنا المهم منها كاسكروت ومنها الغدا، يعني ما كنوقفش الصباح ونوقف في العشية عاوتاني. بطبوط راه كيكون ناجح 100%. هانتوما كيكون خاوي من الداخل، كيعجبنيش انا داك البطبوط اللي معبز من الداخل. ايوا صافي، كندوز من وحده وحده. هنايا دزت بما تقد داك الصوص، لحت فيه خيزو، عمرت دوك الفلفلات، درت فيه الحوت. ايوا نتوما كتشوفوا كيجي زوين، كيجي على مزيناتو. درت معاه خيزو، بطاطا، بطاطا ضروري منها على حسب نيتي. ايوا صافي، وستفتو، خليت الغدا كيطيب. دزت للدار كنجمع فيها، جمعت الدار شطبتها، هانتوما كتشوفوا كنشوف في الصاله. ايوا صافي، المهم كنصاوب حاجة بحاجة، كل مرة ما كنبقاش انا شاده حاجة وحده، كنقز من هنا لهنا. انا ساليت هادي وساليت هادي وساليت هادي، صافي غندوز الشطابه. صافي، من تما غتقرب ليا. ها نتوما ديك الساعة وصلت حتى 11:30. انا خرجت غنمشي نجيب بنتي من الروض وغنرجع نكمل شغلي. ها نتوما كتشوفوا المشاغبه ديال الروا، جبتها من الروض ديال بنيتي. صافي رجعت الغدا، صافي ديك الساعة طيبت الغدا، طفيت على الغدا، طيبت البطبوط، كلشي واجد. هنايا غندوز غنخلط واحد البسبوسه حتى هي كانت عيطات لي واحد السيدة داك النهار غدوز عندي. ايوا صافي، وقلت بما نصاوب واحد شي بسبوسه بحال هكاك الكاسكروت. وجدت هاد الكاسكروت هادي، وجدت هاد البسبوسه هادي اللي كتجي زوينة، كتجي رائعة. هادي ما كتخطانيش، انا كديرها ديما، هادي هي البسبوسه اللي متعوده نديرها ديما. ايوا صافي، غنخلط هاد البسبوسه وغندخلها للفران وغندوز ندير حاجة اخرى. يعني ما كان هاد النهار تبارك الله نهار كامل وانا العشية كاملة، زعما داك الصباح كامل هي. المهم فقت بكري وجدت كلشي دغيا، الخبزة وجبتو بنتي من الفران. ايوا حطيت الدقيق عاوتاني في القصريه، دزت عجنت شي مسيمنات، حيت قلت لكم دايرين معايا شي ناس يدوزو عندي العشية. صافي وجدت كلشي في الصباح، يعني دزت درت ديك البسبوسه طيب، دزت المسمن حتى هو، عجنت مسمن. انتم تبارك الله عجنت مسمن نيت كتير، بعض المرات كيشط بحال هكا كنديرو في الفريغو، وقت ما بغيتو كنجبدو كنسخنو. صافي هنايا دزت كنكور في مسمن ديالي. هنايا واحد الخليط اللي ما كيخطانيش في مسمن ديالي كيخليه مورق، السميده رقيقه والزبده وخميره الحلوة، ديك الحلوة ديك الحمراء، والسميده، شوية الزيت، كنخلطهم مزيان هما باش كندهن داك المسمن من الداخل. ايوا صافي، هنايا البسبوسه ديالي طابت، صاوبت ال sirop اللي غنسقي بها البسبوسه اللي هو من سنيده والماء والحامض، وكيعجبني ندير فيها حتى العصير الليمون. الا كاين الليمون كندير ليها ان الليمون، كنسقيها بالليمون، يعني بلا ما كنديرش ليها داك ما كنديرش داك العصير. هانتوما كتجي على مزينات راه زوينة، كتجي ناجحة 100%، كتجي هشيشه. صافي هنايا دزت درت ليها شوية confiture ودرت ليها شوية الكوك. صافي. المهم كلشي كنحيدو في الصباح وكنتهنى من الكاسكروت، يعني ماشي كنوقف في الصباح ونوض عاوتاني نبقى واقفة في العشية. الا بيجي عندي بنادم بحال هكا كنوجد كلشي في الصباح صافي، ديك الساعة دخل بنادم دوزي تجلسي معاه، يعني ماشي تا يجلس بنادم معاه تبقاي انتي واقفة في الكوزينة وهو جالس في الصاله، ما تجلسي معاه، ما انتي وجدتي الكاسكروت بخاطرك، ما انتي جلستي مع داك الضيف اللي جا عندك. ايوا صافي، هانتوما كتشوفوا داك الخليط كنديروا ليه من الداخل بحال هكا. صافي كنستمر بنفس سميتو بنفس العملية تنكمل هاد المسمنات كاملين. صافي كندوز عاود داخل وكيجي ما كيجيش مسمن لاصق على الجلدة ديالو ولا سميتو، كنتاوب به حتى الملوي حتى هو كيجي واعر، كيجي كله خيوطه. يعني شي نهار عاوتاني ان شاء الله نشارك معكم الملوي اللي كيجي واعر بهاد الخليط نيت، بهاد العجينة هادي وبهاد الشيء سميتو هاد الخليط اللي درت في الجبانيه، هو اللي كيخليه مورق بزاف، هو اللي كيخليه مورق، هو اللي كيخلي المسمن مورق، يعني كيجي زوين. ايوا صافي هنايا صافي راه غادية انا كنكور، ومن بعد غادي نطيب هذا المسمن هذا. ها نتوما كتشوف طيبت هذا المسمن كامل طيبته، نتوما شفتوه كيجي واعر، كيجي زوين. المهم نتوما كي كتشوفوا المسمن ديالي كيجي على مزينات وكيجي واعر. الا شدك بحال هكا كديرو في ميكات، كتخشيه في ال congélateur، كتجبديه وقت ما جا عندك شي واحد ولا كتبغيه انت نيت شي نهار كتبغي ديري به كاسكروت كتخرجيه كتسخنيه، كيعجبني انا بحال هكا. ايوا صافي هنايا غادي ندوز نخلط البغرير حتى هو، غنخلط واحد شوية ديال البغرير، خلطت البغرير حتى هو. ايوا صافي هاد البغرير حتى هو معتمد عندي وكيجي ناجح 100%. نتوما تشوفوا البغرير كيجي يعني كلشي مثقوب يعني، وكيجي خفيف، ماشي داك هانتوما كتشوفوه كيجي زوين. ايوا صافي، ايوا هذا هو الروتين ديال النهار كامل شاركته معكم، هذا هو كاسكروت ديالي اللي وجدته، وشكرا لكم على المشاهدة.